بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة، إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها؟ أأنتم أشد خلقا أم السماء بنيها؟ أأنتم أشد خلقا أم السماء رفع سمكها فسويها وأغطش ليلها وأخرج ضحيها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرسلها متاعا لكم ولأنعامكم